الملون الالوان الثري كود كده، بس الدهان يكون ناشف وتبدا تنزل بالتجارة كده مع الهواء. ان شاء الله هنا بعد الفلاش تايم عدى تقريبا 5 دقايق او 10 دقايق. تسلم ايديكم يا رجاله. مش صح اللي انت تنزل طبقات بسكوت كتيره. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله هنرش مع بعض المرمى دي كده يا رجاله على بركه الله. اللي هو البندر الملون الالوان الثري كود او الورنيش الملون. طبعا انت ممكن تكون شايف اللون مختلف، لان ده عباره عن ارضيه. اللون او الصبغه بتاعت اللون لسه هننزل بيها ان شاء الله. يعني ده اللون الارضيه. تمام. هنرش هنغطي نهون وش وشين 3 زي ما يغطي. يفضل يكون فيه 5% مصلب على طبقة البسكوت ديت، وترجع للدعم الفني فيها. بعد كده بنرش ادي اللون نزلنا بيه لغايه هنا. بعد كده الجزء ده بنرش ورنيش ملون، ورنيش وعليه صبغه، عليه بسكوت خفيف كده، حوالي 1% او 2% حسب السيستم بتاع اللون. بعد كده بنرش الجزء دون، بناخد بقى الجنب كله ورنيش صافي بما فيهم الحته دي. ما ينفعش ناخد الجزء ده ولا نيجي هنا ولا نيجي هنا اهو، ما نجيش هنا اهو ولا باللون ولا بالورنيش الملون. احنا اللي هنرش ان شاء الله بندر ملون، يعني بيندر شفاف زي الورنيش، ولكن بياخد الصبغه اللي بياخدها الورنيش الملون لا بتضاف على البندر الملون حسب سيستم دهان السيارات اللي انت شغال بيه. بيقول لك اشتغل بندر ملون او ورنيش ملون. دي اسمها الوان 3 كود. ان شاء الله ياخد الفلاش تايم وننزل بتاني وش. ده رصاصي دون بقى يسهل معاك عمليه التغطيه ادام اللون شفاف. بينزل بالتجرية كده عشان اي عفرة. البويات دي تديها مصلب ان انت بص بتنزل ارضية ولون وطبقات كتيرة، يعني 3 كود. هو بصراحة الانظمة اللي اتعاملنا معاها بيسمحوا بالمصلب، يعني اتعاملنا بكذا نظام بالوان 3 كود. يقول لك ضيف مصلب عشان يحسن التماسك. والالوان الثري كود هي بتنزل من مصانع مرشوشه 3 كود، مرشوشه ارضيه وبيرل وورنيش والكلام دوت. ادي البيس كود. بسم الله. كده بفضل الله جمع معانا قوام اهو. بردك عرفنا حاجه يا رجاله، الالوان الاحمرات دي ارضيه تريح دماغك. حتى لو انت مبطن الفيلر نفس اللون، في بعض الاحيان الارضيه بردك بتخلص يعني. بس اهم حاجه ايه؟ شويه المصلب، وده سيستم. يعني المصلب ده مش امر اجتهادي كده يا رجاله، ده انظمه دهانات السيارات هم اللي سامحين بكده انك تضيف شويه مصلب. فلاش تايم وننزل بتاني وش ان شاء الله.
كده ان شاء الله الوش ده كده جمع. ننزل بقى بالورنيش الملون او البندر الملون لغايه هنا كده، كل ده كده. اكد طبعا اللون معاك تمام 100 تشيك عليه، تشيك عليه في اي حاجه عايز تديله وش كمان اديله. اللون اللي معاك ممكن يكون شفاف اكتر من كده، لكن الارضيه مهمه زي ما شفنا، الارضيه فرقت جامد يعني. في احيانا الاصفر بيكون بعض الوان الاصفر الارضيه بتاعته بيكون لونها ابيض، تنزل ابيض حتى لو الفيلر يعني فاتح معاك الارضيه برضك افضل يعني. شايف كده تبص زي الفل تمام. ننزل ان شاء الله بالمرحله اللي بعدها. ده البندر الملون. تنزل بقى وش 2 3 زي ما العينه بتاعتك ظابطه معاك. بص هو حاجة شفافة، شفاف. اللون لغاية هنا البندر أوسع، مسافة أبعد، إن هو ده اللي بيظبط دموية اللون معاك بقى. بعد الفلاش تايم هنا خلي ايه البندر يروح بخطفه كده، عمليه التمويه او البليندنج او السيرك. فلاش تايم وننزل بوش تلت. ادي التالت وش. هو الكلام ده ثابت؟ لا الكلام ده مش ثابت. انت ممكن تشتغل بسيستم دهان سيارات يشتغل بطريقه تانية. اهم حاجه انت بتشوف الدعم الفني بتاعك الخاص بالمنتج وبتشتغل زي ما هو بيقولك عشان يديك الضمان على الشغلانه. يعني دهانات السيارات بيكون فيها ضمان، في شركه تديك ضمان سنه 2 3 4 5 10، فانت بتلتزم بالنشرات الفنيه والدعم الفني بتاعك عشان تحصل على الجرانتي ده. اهم حاجه ما نجيش على الجزء دوت، ده سليم اهو. ننزل بقى هنا تجريء كده خفيف كده اهون، وبعد كده الكليب كوت ان شاء الله بعد ما ده يتهوى بعد الفلاش تايم يعني. والريش هينزل ان شاء الله هتلاقي اللون اتوحد بامر الله. تسلم ايديكم يا رجاله.
كده احنا ان شاء الله جاهزين على الكلير كوت يا رجاله. ضغط الهواء 2 بار و2 من 10 كده. بسم الله الرحمن الرحيم. وش ورنيش حلو. ده ورنيش شفاف. ياخد فلاش تايم وننزل بتاني وش على بركه الله. 5 أو 10 دقايق كده حسب النظره الفنيه، ولكن هو بيكون 10 دقايق يعني او 5 دقايق، وننزل بتاني وش على بركه الله. تسلم ايديكم يا رجاله. ان شاء الله هنا بعد الفلاش تايم عدى تقريبا 5 دقايق او 10 دقايق. تمام، ننزل بتاني وش امر الله. نعمل بقى اللحام بتاعنا هنا المره دي، ناخد دين ونعمل اللحام هنا. ممكن طبعا تعمل اول لحام من هون وبعد كده تاني لحام تجيب من ورا وتيجي. ده افضل تخلي رشك ناحيه الشفط. بسم الله. ضغط الهواء معانا 2 بار وربع او 2 ونص. اللحام ده او الكونكشن اريا دي يا رجاله مشروحه بالتفصيل في فيديوهات لوحدها ان شاء الله هتلاقوها عندكم. نظري وعملي الحمد لله هتلاقوها مشروحه، يعني اللي حابب يستفسر عن لحام الورنيش اكتر يعني. بص على مهلك كده. تسلم ايديكم يا وحوش. غز القطعه ان انت مدي بيس كتير. البسكوت اللي هو اللون يعني. تمام. 3 كوت دي يعني في انظمه تقول لك اديها 3 وشاش ورنيش كمان. تسلم ايديكم يا رجاله. الصلاه على النبي، الصلاة على النبي. عاش وحوش. اطلع بره الباب وارجع خش تاني. بص
اطلع ارجع خش تاني. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي، الصلاة على النبي، الصلاة على النبي يا رجالة. ايه الجمال ده يا رجالة؟ عاش يا وحوش، عاش. الله أكبر عليكم. بفضل الله تم كده الموضوع يا رجالة. هنا طبعا تينر فيد اوت، تينر تسييح، تينر تسييح. ده تينر تسييح، ده تينر فيد اوت. ماشي، تينر فيد اوت. طبعا انت بترج العلبه بتاع التينر التسييح قبل ما تشتغل كويس قوي. الحمد لله الموضوع تم كده تمام. مراجعه سريعه بفضل الله على اللي حصل. العربيه اتنفرت، اتطهرت، اتنفرت تمام زي الفل. المزاني رشينا وش لون، لقينا اللون شفاف، ستوب. رحنا جبنا ارضيه رشينا. طبعا يعني انت الافضل كنا نزلنا ارضيه رصاصي الاول، لان احنا طبقه اللون دي لقينا اللون شفاف، فهي كان وش الاول خالص بدون داعي. ولكن يعني الحمد لله عرفنا حاجه. بعد كده رشينا الارضيه الرصاصي. مهم طبعا توسع، يعني الافضل تاخد الرصاصي القطعه دي معاك، عشان اللون بقى البرتقاني اللي احنا نزلنا بيه الاول لما ينزل يبقى نازل اللون متجمع صح. نزلنا الرصاصي طبعا كل ده عليه مصلب 5% او 10% مصلب حسب النشره الفنيه، لان مش صح اللي انت تنزل طبقات بسكوت كتيره. نزلنا البسكوت بعد الرصاصي، نزلنا بقى اللون لغايه هنا كده اهوت، كده اهو وش واتنين زي ما نزلنا او 3 مش فاكر. بعد كده نزلنا بالبرل الملون الوشين او ال3 نزلناهم مساحه ابعد. يعني الارضيه الرصاصي كانت لغايه هنا، الارضيه البرتقاني كانت لغايه هنا، الورنيش البندر الملون كان لغايه هنا اهو. بعد كده نزلنا كله ورنيش صافي، ونفس الكلام هنا اهو. وخدنا ده تينر تسييح، والامور الحمد لله بفضل الله كده تمام. اللي عنده اي اضافه اي استفسار يسيب لاخواته في التعليقات. يا رب يكون الفيديو سهل ومفيد وحصل فيه فايده. ما تنسوناش في الدعاء رجاله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا انت رجعنا تاني معلش. لو قبل ما ترش الورنيش بتشيل هنا ورقه، ده ورقه شلناه بتشيك على اللون. اللون حلو، تعتمد على الله تنزل ورنيش. مهمه جدا النقطه ديت. قبل ما تنزل بالورنيش تشيل ورقه. اللون جمع معاك حلو 100 100، غطيها تاني وابدا اللي انت رش. اللون محتاج بندر ملون او كلام من ده، ورنيش ملون او تعديل في اللون، ابدا عدل في اللون قبل ما تنزل بالورنيش. معذره يا رجاله، ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.